السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في كل مرة بتبص في المراية بتشوف وشك بالكامل ولا في حاجة بتخفيها حتى عن نفسك؟ أهلا بيك في الحلقة الثالثة من رحلة الوعي الذاتي. في الحلقات اللي فاتت اتكلمنا عن المراية اللي بتورينا مين احنا، والبوصلة اللي بتدينا الاتجاه. لكن النهاردة هنتكلم عن حاجة أعمق، هنتكلم عن الظل، الجزء اللي بنهرب منه لكنه موجود في كل خطوة. خلينا نبدأ من الأول. إيه بالظبط هو الظل؟ كارل يونغ عالم النفس السويسري الشهير قال إن كل واحد فينا عنده شادو سيل أو الذات المظلمة. ده مش شيء شرير، ده ببساطة كل الأجزاء في شخصيتك اللي اخترت تخفيها. فكر معايا، أنت بتظهر للعالم نسخة معينة من نفسك، النسخة المقبولة، النسخة اللطيفة، النسخة القوية. لكن في أفكار، مشاعر، رغبات تحبسها جواك لأنك خايف الناس تحكم عليك، أو حتى خايف أنت نفسك تحكم على نفسك. مثلا لو أنت شخص دايما بتساعد الناس، دايما طيب، دايما متسامح، الظل بتاعك ممكن يكون الغضب، الأنانية، الرغبة إنك تقول لأ. لو أنت شخص قوي ومسيطر دايما واثق، الظل بتاعك ممكن يكون ضعف، خوف، حاجة للمساعدة. يونجا قال حاجة مهمة جدا: الظل مش عدوك، الظل هو كل الإمكانيات اللي رفضتها، كل الطاقة اللي انت قمعتها، كل الأجزاء اللي انت قررت إنها مش أنا. كل ما تنكر الظل أكتر كل ما يبقى أقوى، حد ما يبدأ يتحكم فيك من غير ما تحس. ده اللي يونج نفسه سماه الإسقاط. لما تشوف في الناس التانية بالظبط الحاجات اللي انت بترفضها في نفسك. السؤال المنطقي: ليه بنخبي أجزاء من نفسنا أصلا؟ الإجابة: الخوف. من وانت صغير المجتمع علمك ايه الصح وايه الغلط، ايه المقبول وايه المرفوض. عيلتك قالت لك الواد الشاطر ما يعيطش فحبست حزنك، المدرسة قالت لك الشخص الناجح لازم يكون واثق فخبيت شكوكك، الأصحاب قالوا لك ما تبقاش حساس قوي فدفنت مشاعرك. يونج كان عنده مفهوم تاني اسمه الشخصية. ده القناع اللي بتلبسه للعالم، الصورة اللي عايز الناس تشوفها. والعلاقة ما بين الشخصية والشادو علاقة عكسية تماما. كل ما كانت الشخصية بتاعتك كانت مثالية أكتر، كل ما كان الشادو بقى أكبر وأخطر، لأنك بتحاول تبقى إنسان كامل خالي من العيوب. لكن الحقيقة إن ده مستحيل، وكل الحاجات اللي بترفض تعترف بيها بتتجمع في الظل وبتستنى. وإيه اللي بيحصل لما تفضل تهرب؟ القلق، الاكتئاب، الغضب المفاجئ، ردود أفعال ما تعرفش جات منين، علاقات بتنهار من غير سبب واضح. لأن الظل لما بتتجاهله بيلاقي طريقة يطلع منها. يونج قال: ما تجلبوش للنور يصبح ظلام. طيب لو الظل موجود والهروب منه بيأذينا، ايه الحل؟ حل اسمه شادو وورك، عمل الظل. وده ببساطة رحلة استكشاف واعية لكل الأجزاء اللي رفضتها في نفسك. مش معناها إنك تبقى إنسان وحش أو تسيب نفسك لكل نزواتك، معناه إنك تعترف، تشوف، تفهم. لأن ما تقدرش تغيره، متقدرش حتى تتحكم فيه لو مش شايفه أصلا. الخطوة الأولى الوعي. ابدأ تلاحظ ردود أفعالك القوية، وخصوصا لو كانت مبالغ فيها. لما حد يعمل حاجة وتحس بغضب شديد، اسأل نفسك: ليه أنا متضايق بالشكل ده؟ يونج قال: كل شيء يستفزنا في الآخرين يقودنا لفهم أنفسنا. الخطوة التانية الكتابة. اكتب عن الحاجات اللي بتخاف تعترف بيها. أنا بحس بالغيرة، أنا خايف، أنا زعلان. مش لازم حد يشوف اللي بتكتبه، ده بينك وبين نفسك. الخطوة التالتة الحوار. تخيل انك بتكلم الظل بتاعك، اسأله: انت عايز ايه؟ انت خايف من ايه؟ وده مش جنون، ده تمرين نفس عميق بيخليك تفهم الأجزاء المنكرة فيك. الهدف النهائي من الشادو وورك مش انك تقضي على الظل، الهدف هو الدمج. تقبل ان انت انسان معقد، فيك نور وفيك ظلام، فيك قوة وفيك ضعف. لما تقبل ده تبقى أقوى، لأنك بقيت صادق مع نفسك. محدش يقدر يستخدم ضدك حاجة أنت عارفها ومتصالح معاها. يونج قال: أفضل شيء هو أن تكون كاملا، لا أن تكون جيدا. والمعنى جيد هنا معناه الخير والشر، مش إنك تكون خير أو شرير أو كويس أو وحش. أفضل شيء تكون كامل مع نفسك، كامل إنك متصالح مع ذاتك. لكن الموضوع أكبر من الأفراد. يونج اكتشف حاجة مرعبة: إن المجتمعات برضو عندها ظل. كل مجتمع بيرفض حاجات معينة بيعتبرها شر أو خطأ. كل مجتمع ينكر ظله أكتر كل ما الظل ده يطلع في الصورة. عنصرية، تطرف، هروب. لأن المجتمع زي الفرد بالظبط، بيسقط ظله على الآخر. لما مجتمع كامل يقرر إن مجموعة تانية هي الشر، في الحقيقة هو بيشوف ظله المنكر في المراية. وده اللي بيخلي الصراعات تكبر، لأن محدش عاوز يعترف بظله، الكل عاوز يكون الخير المطلق والتاني هو الشر المطلق.
لكن الحقيقة إن كلنا فينا الاتنين، لو كل واحد فينا عمل شادو وورك الخاص بيه العالم هيبقى مكان أفضل بكتير. وأخيرا خلينا نتكلم عن علاقاتنا. الناس بتستفزك أكتر اللي بيعصبوك من غير سبب واضح، غالبا هما مرايا لظلك. لما تشوف حد أناني وتحس بغضب شديد، إنك أنت كمان جواك رغبة في الأنانية بس رافضها. لما تشوف حد ضعيف وتحتقره، ممكن يكون اللي أنت خايف من ضعف شخصيتك. علاقاتك هي أكبر مراية للظل بتاعك، ولو عرفت تشوف ده هتبدأ تفهم نفسك أكتر، وعلاقاتك هتتحسن. الظل مش عدوك، الظل هو الجزء اللي لسه ما اتقبلش، الطاقة اللي لسه ما اتحررتش، ولما تواجهه تعترف بيه تدمجه تبقى أقوى أكمل أصدق. مش إنسان مثالي لكن إنسان حقيقي، وده أقوى بكتير. لو الفيديو ده لمس جزء فيك اعمل له لايك، ولو عايز تكمل الرحلة دي معانا اشترك في القناة. تعليقات شاركني ايه اكتر حاجة استفزتك في الفيديو ده، لان غالبا اللي بيستفزك هو مفتاح ظلك. اشوفك في الفيديو اللي جاي، استنى حاجة اعمق.